يفشرون بالفيسبوك على الوادم، يهددون الوادم، يقول انا عندي زلم مروضهم. زينة العبيدي تهاجم مصطفى سند بسبب قضية للدكتورة بان. دعونا نشاهد. مو نائب، هذا مو احد نواب العراق. نواب العراق يفشرون بالفيسبوك على الوادم، يهددون الوادم، يقول انا عندي زلم مروضهم. هاي شنو هاي؟ هاي شلك بيها؟ شلك بيها؟ انت مو انت تحكي بالحق، يلا انطوني اياه للحق مالتكم وانت تحجون بيه. كافي بابا، عيب، سويتونا مضحكة قدام الوطن العربي كله. الامارات طلعت لجنه، ردت تطلع لجنة طب جنائي. قطر، الكويت، السعوديه، امريكا، كندا واوروبا بنفسها رادت تدز لنا قضاء جنائي. عم يشرحون الميتة الله يرحمها، واحنا الطب مالتنا ما ينصف حق المراة. طيب بس انا راح اقول لك في الشغله، حتى انتم اللي شهدتوا بالزور، دكتور محمد ومدري منو ومدري منو وبشكيل وكلياتكم شفتوا طشت غزة ما طشتكم، قلتوا خلينا نطش براس بان الله يرحمها. بس كل ساق بما سقي له يسقاه الله. من الاخير سقيت العالم، رب العالمين راح يسقاك نفسه، مو اليوم، باكر، عقبه، بعد سنه، بعد سنتين، مو بيك، بعرضك، باي احد. من الاخير اعطيك اياها، تمام؟ جيت ماما. من الاخير لا تنسى، طلعت من مرة وربيت على يد مرة ورضعت من مرة وتتزوج من مرة وتخلف من مرة، واذا تحولت تتحول المرة. مشيني على هيك زلم خره.